السلام عليكم البنات، كي صبحتوا غاية؟ ان شاء الله تكونوا فقتوا، ان شاء الله تكونوا قبل ما نعستوا، قبل ما رحتوا تنعسوا، ان شاء الله تكونوا استغفرتوا ربكم وقريتوا معوذتين. ان شاء الله تكونوا شا غادي نقول لكم، ان شاء الله تكونوا صليتوا ركعتين قبل ما تغدوا تنعسوا. ان شاء الله تكونوا درتوا la paix معاكم، مع رواحكم نتوما، درتوا la paix مع رواحكم نتوما. ان شاء الله تكونوا شا غادي نقول لكم، ان شاء الله تكونوا رقدتوا مليح ونعستوا مليح والصباح صبحتوا مليح. ولا البنات اليوم قلت لا ما ديريش live، كنت غادية، كنت على وشك باش ندير live معاكم، عاود قلت لا فاطمة ديري un vidéo وبعتيه هكذا باش يشوفوه البنات ويشوفوه الناس تاني، pourquoi pas كاين تاني ناس راهم يدخلوا راهم يشوفوا. voilà شوفوا البنات، البارح قبل ما غادي نقول لكم باللي نقلع في la vidéo تاعي، غادي نوريكم حاجة هي الاولى، la désodorisant. هادي شريتهم، هادو شريتهم عجبوني، ريحتهم شابه، تستيتهم في زوج كي جبتهم تستيتهم في زوج. على بالكم باللي هاد la désodorisant هادي تاع الدار راهي دايرة حاله في الانترنت، راكوا فاهمين. انا مشيت شريتها غير من عند هنا، من عند les Marocains، chez les Marocains هم يجيبوها ويبيعوها. voilà ولقيتها، قلت comment لقيتها بواحد le prix imaginable، لقيتها ب 3 euros et quelques. قلت comment هادي راها تنباع 3 اورو وانا شفتها في الانترنت شوية غالية، alors رفدتها اديت زوج. قلت هكذا بعدا سيدنا رمضان راه داخل علينا et tout، بعدا au moins نديرو، بعدا انا شاريه العود بصح زدت هادو زوج، قلت نديرهم في الدار هكا الريحة تكون شابه، و pourquoi pas تاني في الايام العادية تاني تكون عندك تاني ريحه تاع العود في الدار، راكو فاهمين. surtout اللي يكون عندها الراجل يكمل، يكون عندها الراجل، راكو فاهمين. voilà تبقى هذيك الريحة في les rideaux et tout، alors لازم عليك ديري temps en temps تشري هاد les désodorisants كيما هكا، كاين بالعود وكاين هكا. انا je préfère تاني هكا، فهمتوني، بالخف كي تسيقي وتكملي وكلشي ديري هذيك الريحة تاعك. voilà انا عجبتني هادي يقولها هذا النوع هذا يقولها احساس بالحب، ديرها في الدار تحسي بلي الدار عندك فيها، راكو فاهمين، فيها الحب، فيها هذيك العاطفة، فيها، راكو فاهمين. voilà وهذه مخدومة بالعود، هذه ريحتها شابه الشيرات، هذه درتها mais ما نندمش عليها، كي تكمل نعاود نروح نشري منها، ولا قبل ما تكمل نروح نشري منها. voilà الشيرات بغيت نبارطاجيهم معكم هكذا، تاخذوا نتوما تاني كي ديروها في بالكم كي تخرجوا تروحوا تشرو منهم، شابين بزاف. شوفوا القرعة قداش كبيرة بزاف، دير 3 اورو 50 هكا. voilà شريتها عجبتني شريتها، voilà قلت pourquoi pas نوريها لحباباتي هكا يقدروا يشروها. نظن تاني في البلاد تاني عندنا من هادو. اليوم جيت كيما البارح درت لكم هذاك la vidéo، شفتوه الشيرات، راكو دخلتو بزاف عندي وكنتو كاع d'accord معايا في اللي صرا البارح عند ام خليل. هاكني قلت لكم دخلت انا البارح في ال live وما قديتش، parce que كون قعدت في هذاك ال live حتى انا نولي نسب ونعاير، راكو فاهميني. voilà parce que ما نقدش، قلبي يضرني وما نجمش نقعد dans un live اللي فيه السبان والمعايره والخطا. انتي تسمعي السبان وتسمعي الهضرة وتسمعي، وليتو تاني طيحوا في les lives تاعكم، وليتو نتوما اللي تدخلوا ديروا التعاليق السلبية. ما راهيش سلبية دروك، راهي دروك فيها الطياحه normal، وتروحوا ترقدوا، تروحوا تشوفوا تدخلوا في هذاك ال live تعايروا وتسبوا وتخطوا، ومن بعد تروحوا normal ترقدوا. على قلت لكم est-ce que قبل ما رحتوا ترقدوا est-ce que استغفرتوا، est-ce que درتوا la paix مع رواحكم، est-ce que درتوا la paix مع ربي، est-ce que قريتي المعوذتين قبل ما تروحي ترقدي، est-ce que صليتي هذوك الركعتين ها استغفار باش تقولي يا ربي بالك هذا النهار فات عليا. بالنميمه، فات عليا بالك راني blessيت شي وحده sans faire attention، بالك هضرت في وحده وقلبها ضرها، بالك كليت اللحم وحده، بالك سبحان الله. انا راني نشوف فيكم الغرايب والعجايب يا بنات الجزائر. هذه اللي ما فهمتهاش فيكم، هذه اللي وليت je me retire من هاد les lives، ما نبغيش ندخل فيهم. علاه؟ Parce que quand je rentre, je suis contente de rentrer chez quelqu'un باش نعاونه وندير له تعاليق شابين. على بالكم باللي البنات اليوتيوب، اليويو بطبيعة الحال راه يشوف هذوك التعاليق تاعكم، التعاليق السلبيين والتعاليق الايجابيين. فهمتوني الشيرات؟ راكو تقولوا باللي تحصلوا في les comptes، راكو تقولوا بركاني بركاني بركاني. شوفوا، غادي نقول لكم كلمه، هذه البركاني هذه ماشي كيما نقولوا compte par exemple, ça c'est un faux compte. وهذه اللي يسموها البركاني هذه عندها قناه، هذه ماشي وحده عاديه، هذه عندها قناه. ديروا في راسكم باللي هذه البركاني عندها قناه، كاع اللي تشوفها غادي يطلع تدخل ودير له داك الشيء. لربما انا كي دخلت عندي هذيك deux fois، دخلت عندي deux fois, maximum deux fois دخلت عندي، ما خليت لهاش l'occasion باش تزيد تحطمني، ما خليت لهاش l'occasion باش تزيد تحطمني. هذيك القناه، ديك قناة هذيك مش وحده عادية هكا دخلت عندك وقاعدة تسب فيك. فهمتيني يا ام خليل؟ مش وحده عاديه، لا، هذه وحده عندها قناه، دخلت عندك وقاعدة تسبك وقاعدة تطيح لك وقاعدة ce qui fait. روحي نقول لك اختي، هادي انت كون جيتي تخدمي مخك غير شويه، غير un peu هكا، غير شويه، غادي تقولي كيفاش انا. خدمي مخك مليح، خدمي مخك مليح. Avant, est-ce que كانوا يدخلوا عندك هكا ويسبوك ويقولوا لك هذوك التعاليق؟ Avant كانوا يقولوا لك هذوك التعاليق؟ كانوا يسبوك هادو؟ هذه اللي دخلت عندك كانت تدخل عندك avant؟ ما كانش تدخل عندك عمرها ولا دخلت عندك. Comment دخلت عندك البارح؟ Ce qui fait تعرفك مليح هادي، تعرفك مليح، هادي عندها قناة كيما انتي. فهمتوني؟ C'est pour cela البارح قلت لك ام خليل ما تطيحيش في le piège. راكي دخلتي عندي ودرتي لي message، راكي دخلتي عندي وشفت ال message تاعك في la vidéo اللي درتها البارح انا الشيرات. فهمتوني؟ شوفوا خواتاتي، علاش ما تنعلوش الشيطان نتوما صحاب القنوات وديروا مويها بارده؟ ديروا مويها باردة وديروا هادوك الرجلين تاوعكم في هذيك المويها البارده. ها علاش ما تنعلوش الشيطان ها وتقولوا لا، حنايا رانا خواتات ورانا كيما قال لك كل وحده عندها قناه، كل وحده عندها قناه، وكل قناة تاعها شتا هو المحتوى تاعها وشتا هو كيما نقولوا اللي غادي تمديه للناس. فهمتيني؟ تمدي ب les conseils، تمدي بالطياب، تمدي غير هكا، غير تضحكي معاهم. C'est pas question تغدي تخرجي وديري لهم les vlogs وديري لهم باش كيما نقولوا باش تاتيريهم، غير بالضحكه، غير بالضحكه، غير تضحكي معاهم وتحكي معاهم ويلقوا عندك هذيك الحنانه، يلقوا عندك هذاك la tendresse، يلقوا عندك هذاك السر. فهمتيني حبيبتي؟ انا نعرف قنوات كبروا كانوا غير في ديارهم يهضروا وراهم دوك كبار. علاه؟ Parce que عندهم حاجه تاتيري المشاهدين. فهمتوني الشيرات؟ Voilà, c'est pour ça نقول لكم خواتاتي ما تتقلقوش على القنوات تاعكم. يجي النهار اللي القناة تاعك un seul vidéo ça y est راه طلعت القناة تاعك. يا راه ما كانوا قنوات طايحين، فيديو واحد طلعوا. فهمتيني؟ وهنا اليوتيوب il va كيما نقولوا il va l'afficher، هذيك القناة il va l'afficher. علاه؟ Parce que فيديو واحد طلعت ça y est، هنا اليوتيوب هو اللي غادي يقعد يجيب لها الناس. فهمتوني الشيرات؟ ماشي كي غادي تقولوا باللي les abonnés هما اللي، parce que كاين ناس عندهم beaucoup des abonnés بصح ما يدخلولهمش، ما يشوفوهمش مليح. راكو فاهمين؟ Alors que non. ما تلعبوش على رواحكم وما تزعقوش على رواحكم. اليوتيوب هو اللي يجيب لكم، par exemple كي يشوف هذيك القناة ça y est بدات تنحب عند الناس، اليوتيوب هو اصله يبقى يجيب لك في les partenaires تاوعك، les partenaires تاوعك، فهمتوني؟ voilà. شوفي حبيبتي، il faut pas تتقلقي على القناة تاعك وما تقوليش باللي ça y est نبقى نعاير فيها ونسب فيها باش تطلع لي. ما ديريش على الناس هادوك. كان هادوك الناس اللي كانوا يسبوا ويخطوا كان وقت تاعهم، وقتهم ça y est طلعوا، c'est bon. بصح apparemment راني عاد نشوف فيهم مازال يسبوا ويخطوا. نقولوا الله يهديهم، فهمتوني؟ نقولوا لهم الله يهديهم، malgré القنوات تاعهم طلعوا، مازال عندهم هذوك les clashs وهذوك مازال ما نساوش، فهمتوني؟ ما نساوش الطبيعة نتاعهم، فهمتوني؟ voilà خوتي. mais شوفي اختي، اليوم غادي هاد la vidéo درتها من هذا القلب. شوفي حبيبتي، هذه اللي راهي تدخل عندك ما كانتش تدخل عندك avant، ما كانش تدخل عندك avant حبيبتي، فهمتيني؟ كانت تدخل عندك، jamais دخلت عندك هذه البركاني. ها البنات، لو كان غادي تعسوا غادي تقولوا لي فاتو ديزاد عندك الحق، ما كانش تدخل عندها هذه. سمحوا لي، مع راه كي نخرج ندير هذاك le masque هو اللي داير لي هاد l'allergie، فهمتوني البنات؟ ما كانش تدخل عند ام خليل هذه البركاني، فهمتوني؟ دخلت وقت فات عند اختنا نانو، فهمتوني؟ واختنا نانو كيما قلت لكم عرفت ال système تاعها، حبست، ما قعدتش تعاير فيها، ما قعدتش تخطي عليها، ما قعدتش، خلتها كل ما تدخل عندها دايرتها de côté. كانت des fois ما تقراش حتى التعاليق تاعها، راكو شفتوا، فهمتوا؟ قعدت un mois مع الاخت نانو، قعدت معها un mois وهي تاتاكي فيها باش تطيحها، بصح ما طيحتهاش. بصح على ما راني نشوف خوتي، هذه اختنا ام خليل مسكينه، كيما نقولوا البارح كانت غادي كيما نقولوا، mais مزية ربي جاب الخير، وكيما نقولوا mais quand même قعدت كاع النهار معاها، قعدت كاع النهار معاها وشتو anormal. غادي تولوا ال live الاول وال live الثاني كانت معاها كاع النهار، هاكو شتو كاع النهار فوتت معاها مسكينه كاع l'après-midi، ou juste non même avant l'après-midi كانت دايرة حاله ال live même avant ام خليل، شتوها؟ وكنتو نتوما عندها، كنتو نتوما تاني عندها وشتو. راح نقول لكم خوتي، انتيا اللي راكي تقولي انا راني انسانه عادية وندخل ندير لها، انتيا ماشي انسانه عاديه، انتي راه عندك قناة، وانتي mais شتي هاد الانسانة مسكينه بداو الناس يدخلوا عندها وبداو الناس يحبوها وليتي تاتاكي فيها، ماشي حرام عليك؟ انتيا ما عندكش ولاد؟ انتي لربما عندك اولاد، انتي عندك اولاد، انتي اللي راكي تدخلي عند القنوات وتاتاكي فيهم، انتي عندك اولاد، ما تخافيش عليهم؟ ما تخافيش عليهم يوم كما قال لك في يوم ما غادي تصرى لهم حاجة، ها وتقعدي ندمانه وغادي تقولي باللي واه انا ذنوبي، ذنوب الناس اللي درته فيهم هو اللي راه يحكم فيا. لا اختي، لا لا اختي، انا من هذا المنبر غادي نقولها لك، قيلك من هذيك العقلية نتاع اللي تدخلي قناتك بغيتي تطلعيها طلعيها، الله يسهل عليك، بصح بغيتي تدخلي عند قناة واحدة اخرى وتقعدي تسبي فيها وتقعدي تخطي عليها وتجبدي لها الغايسه والميسه وتغدي لها حتى للبنت تاعها الطفلة تاعها تقعدي تطيحي فيها وتقعدي، لا. انا هنا بعدا اش غادي نقول لك؟ نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، ها حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. parce que شت ام خليل اليوم الصباح، شت الرجلين تاعها كيفاش ولاو، شتها كيفاش ولاو. ما نكذبش عليك، انايا في بلاصتها وكلت عليك الله، وكلت عليك الله، parce que je me mets moi à sa place، je me mets à sa place، à la place de ام خليل. ها لا حبيبتي، لا اختي، لا. وهكذا avec ça نقول لك حبيبتي، parce que انا كي جيت وراني ودرت هاد la vidéo راني نقول لك خافي ربي. خافي ربي يا البركاني اللي دخلتي بهاد le compte تاع البركاني. انتيا ماشي بركاني، ماشي حد واحد اخر، انتيا حنا نعرفوك، انتي راكي غير حدانا غير معانا، نعرفوك. c'est un compte دخلتي بيه ونعرفوك، حنا نعرفوك، surtout انا نعرفك، حاسه بيك، فهمتيني؟ حاسه بيك، وما تحبي حتى وحده تطلع، ما تحبي حتى وحده تطلع، تحبي غير انتي نفسك. parce que علاه؟ انتي انسانه انانيه، انتي انسانه ما تبغيش ت partager، كيما قال لك ت partager les fruits مع خواتاتك، تبغي تاكليهم لروحك، تبغي انتي قناة تاعك باغيتها تبان بالخف. ها انا la seule، غير انا اللي راني فاهماتك، راكي باغية قناتك تطلع، بصح القناة تاعك تطلع بالجهد، تطلع بواحد الاسرار اللي حوسوا عليهم الناس ويلقوهم عندك، فهمتيني؟ لا لا، بالله عليك غادي تجيبيها في روحك، غادي تجيبيها في روحك. voilà، فاتو ديزاد غادي تقولها لك، و déjà راني قلتها لك هادي شحال قلتها لك حبيبتي، قبل ما تدخلي ب le compte تاع البركاني، قبل ما تدخلي ب le compte تاع البركاني انا وجهت لك الكلمه، كنت دايرة live ووجهت لك الكلمه، و je pense بلي كنتي فهمتيني في هذيك الضربه، كنتي فهمتيني حبيبتي، وفي هذاك ال live بالذات اللي كنت دايرته، فهمتيني؟ خافي ربي، الا بغيتي قناتك تطلع ما ديريش العيب، ديري قناتك طلعي. وكاين الناس، راني قلت لكم البنات، ما يهفوكمش les abonnés، les abonnés يدخلوا، بصح كاين اللي ما تحضرش ال live، كاين هي راهي abonnée عندك، ها غير abonnement بصح ما تدخلش، غير دخلت abonnée شافت وخرجت، هذا ما كان. كاين اللي ما يدخلوش شيرات، mais avec le temps اليويو يزيفط لكم واحد، كيما نقولوا واحد القائمة في par email، يزيفطها لكم ويقول لكم كيما نقولوا كيما واحد الشهادة تجيكم في l'email تاع اليوتيوب، فهمتيني؟ voilà، تجيكم يقولوا لكم باللي كي تبقى، شوفوا، كي تبقى القناة تاعك تبقى تبان ويبقوا الناس يحبوك وتبقي نتيا، يبقى اليويو هو اللي غادي يصيفط لك les partenaires، هو اللي غادي يصيفط لك الناس، اليويو هو اللي يصيفط لك، فهمتيني حبيبتي؟ alors que non، شوفي، لا بقيتي هكا تدخلي وتعايري في الناس وتعايري في هذيك مولات القناة اللي غادي تبان وغادي يبينها اليويو، غادي هنا تخسري، انت اللي غادي تقعدي خاسره، انت اللي غادي تخسري حبيبتي، فهمتيني؟ لا لا حبيبتي، وراني نقول لك حتى لدروك، حتى لهاد الدقيقة راني نقول لك حبيبتي واختي في الله، قيلك من هذيك القنوات تدخلي لهم وتقعدي ت attaquer فيهم. انا دخلتي عندي deux fois maximum، ما عطيتكش l'avantage، ما عطيتكش كاع l'occasion. علاه؟ parce que انا راني حابة قناتي تطلع بالنظافه، راني حابة قناتي ما تكونيش كاع فيها انتيا ولا غيرك بالسبان والطياحه، مانيش باغية، parce que كون بغيت نعاندك كون عاندتك حبيبتي، بصح انا لا، انا حبيت القناة تاعي تطلع غير بشوية وغير بنظافه وغير بالتي هي احسن، فهمتيني حبيبتي؟ voilà، هذه هي. البارح مع شفت هذوك les commentaires، والله ما بغيت، وراهم الشيرات على بالهم، ما بغيتش نقعد في ال live، وقلت لمولات ال live: اختي سمحي لي غادي نخرج، parce que علاه؟ Je veux pas، parce que انا حلفت باش ما نبقاش نطيح وما نبقاش ندخل في ال. انا الحمد لله، انا تغدو les lives تاوعي ما تلقوش كاع عندي طياحه ولا تلقوا عندي، ها au contraire، كي نشوف انسانه نزعف عليها، ما نكرههاش بصح نزعف عليها ونعاود ندخل عندها ونشجعها، voilà. بصح باش تقعدوا هكذا خواتاتي اللي عندكم القنوات تقعدوا تطيحوا في القنوات الاخرين، لا لا. انا غادي ناكدها لكم نيشان، انا اللي درت معكم jusqu'à maintenant 18 minutes، غادي نقول لكم الشيرات، شوفوا، ماشي انسانه عادية هذه، عندها قناه، هذه البركاني عندها قناه، فهمتوني؟ voilà. بصح شوفي اختي البركاني، وغادي نزيد نقول لك البركاني، اليويو ما عمره ما غادي يعاونك. علاش؟ parce que شايفك انت déjà راكي داخله عند القناة وقاعدة طيحي في هذاك القناه، شايف، هو راه يشوف، ما راهش اعمى اليويو، il est pas con، يعرف كلش، فهمتوا البنات؟ يعرف كلش. voilà، راه شايفك بلي نتيا مولات القناه، ها اللي دخلتي بهذا ال faux compte، راه déjà راكي ديري في المكر، déjà راكي تحوسي طيحي قناة واحدة اخرى. بهذا التطياح، فهمتيني؟ Alors اليويو عمره ما غادي يعاونك، غادي تطلعي 1 K، 2 K، 3 K، mais ما غاديش تطلعي، غادي تبقي هاك، القناة تاعك تبقى هاك، فهمتيني اختي؟ امالا انا وصية تاع كيما قال لك اخت في الله، قيلك اختي، قيلك من هذاك السبان وهذيك الطيحه. راكي شتي المراة كي ولات مسكينه والشيره. تروحوا شوفوا هذاك ال morceau اللي دارته ام خليل على الرجلين تاعها، فهمتوني؟ Alors ما يكونكش كيما نقول لك الانسان، ما تكونيش من هذاك الهمجيه، فهمتوني خوتي؟ Voilà خوتي، ديروا عقولكم وما تطيحوش في ال piège نتوما اصحاب القنوات اللي راكم بتحوسوا طلعوا قنواتكم. Voilà خوتي، فاتو ديزا تقول لكم السلام عليكم، وان شاء الله يكون نهار عليكم مبروك، وان شاء الله تحاولوا تفهموني البنات، حاولوا تفهموني. Voilà الشيرات، يلا السلام عليكم وحتى الملتقى، وراكو هنا في القلب. Demain ان شاء الله ندير معكم live. يلا السلام عليكم خوتي.